هو ده بجد يعني اللي بيحصل ده بجد ولا تخريف ولا حلم ولا ايه؟ لا مش تخريف، احنا فعلا بقينا مع بعض. بس ان احنا نبقى مع بعض ده اصلا كان حلم وبقى حقيقة. اوكي، انا عمري ما هسمح له يتحول لكابوس. مفيش حاجة ممكن تبقى كابوس طالما احنا مع بعض. طب ولو حصل وعدينا كابوس؟ هنفوق منه، وبعد ما نفوق منه هنعيش سوا الحلم من تاني.